يا مساء الفل. عارفين الشخص اللي ما يتهزش، اللي مهما حصلت له مشاكل تلاقيه هادي يقول لك الحل بإذن الله. في مصر احنا شعب شاف كتير وعاش كتير، وعشان كده تلاقي قلبنا جامد. وحكايتنا النهاردة هي نشيد الصمود عند المصريين. يعني لما تلاقي حد الدنيا جت عليه كتير وشاف أزمات ومشاكل أكتر وما بتخلصش، ومع كل ده تلاقيه لسه واقف على رجله ويضحك ويقول لك ياما دقت على الراس طبول. وهاتوا كوباية الشاي وتعالوا نعرف ايه سر الطبول دي ومين اللي وراها. ياه، مجمعنا عالطبلية وريحة زمان الفهية، أصل المثل وقصة أكلة وحكمة مصرية عافية، بين حارة وسكة وبيت قديم بنصون تراثنا العظيم. ومع شيرين هنحكي عن بكرة والقديم، حكايات مصرية مننا ولينا ومكملة فينا. المثل ده عبقري في تصويره. تخيلوا كده لو فعلا في طبلة بتدق فوق راس البني آدم مباشرة، الصوت هيكون مزعج قد ايه، والاهتزاز والدوشة هتكون قوية ازاي. المصريين استخدموا الصورة دي علشان يوصفوا صعوبة التجارب اللي مرت عليهم، وعلشان يقولك الراس دي مش بس شافت مشاكل، ده دقت عليها طبول صداع والتفكير، ولسه واقفة ومتكسرتش ولسه شايلة صاحبها. وبيحكوا إن المثل ده مرتبط بطبول الحرب وكمان بطبول العز والمواكب. زمان في الحروب أو في المواكب لقوا في شخص كده دايما في المقدمة ماسك العدة أو الطبلة وماشي عمال يطبل. تخيلوا الشخص ده دماغه عاملة ازاي ومستحملة قد ايه صداع ودوشة بين الطبلة وضغط من الناس اللي حواليه. كان الشخص ده لما يجي حد يشتكيله من مشكلة صغيرة أو بسيطة كان يبصله كده ويرد عليه ويقول له يا ابني ده أنا ياما دقت على راسي طبول، يعني أنا اتعودت على أصعب من كده، الحاجات الصغيرة دي متشغلنيش. المثل ده بيعكس المناعة النفسية. يعني تلاقي المصري بيقول الكلام ده أو بيقول المثل ده وهو بيعلن انتصاره على الظروف، وكأنه بيقول المشكلة انتي ولا أول ولا آخر مشكلة هعدي عليها، وأنا شفت أصعب منك وعديتها. وعشان كده تلاقي المثل ده مرتبط أكتر حاجة بكبار السن أو الناس اللي شافت كتير قوي في حياتها وبقى عندهم حكمة خف عنهم أي وجع جديد. واحنا امتى بنقول المثل ده؟ بنقوله لما الدنيا تيجي عليك شوية، يعني مثلا مشكلة في الشغل أو موقف سخيف وعلى طول تفتكر إن أنت ياما شفت ودي ولا أول ولا آخر مشكلة، اللي عدى اللي فات أكيد هيعدي اللي جاي بإذن الله. قولولي بقى مين أكتر شخص في حياتكم بتحس إن هو فعلا ياما دقت على راسه طبول بتاخدوا منه الحكمة فعلا؟ مستنية كومنتات الحلوة. وخلصت كوباية الشاي وخلصت معاها حكايتنا النهاردة، بس حكايات مصرية مع شيرين لسه فيها كتير. استنوا الحكاية اللي جاية. حفظ الله.